هاي خيه. مرحبا. هلا وين؟ شلونك عيني؟ ابو العين يا ابو اي. لا هذا رقمك لقيته. لا لا بوش. رقمك عندي يا عيني. والعلة. شلون هسه دقيت علي؟ اي هو. بالعكس وين؟ يا ذاك اليوم طار يا الخايس والله ما يستاهل والله. اي. والله. اي. ماشي ماشي. يلا اشوفك. لا لا. وين تريد؟ بغداد. لا قل لي عافية وين تريد اشوفك؟ فده. لان صوتك كلش عجبني. اي صدقني. اي موتتني خرب امها. إيه، هذا الرقم عندك. اي. هذا رقمي يمك دق عافية. اي والله. دق علي بس كلي. والله هم العرب شو؟ خرب ابو امه الكب. انا المدلل كنت هسه شبيه اسال وادور يا هوي حنيه، انا المدلل كنت هسه شبيه اسال وادور يا هوي حنيه، وجوهكم ثقلت شوية شوية، وجوهكم ثقلت شوية شوية، لكن ذاك الروح ذابت بيكم، وروح اشتهتكم خايبين شبيكم، لكن ذاك الروح ذابت بيكم، روح اشتهتكم خايبين شبيكم.